عن الام؟ عن اب اويلي ملعبي، اول يوم رمضان فاطره يم امي، ورمضان كله يم امي، فشوية اريدك امي تدللها. تمام، بس مو تبكين. لا، ان شاء الله. تمام، ان شاء الله. يقول ماتت امي وبيتنا وكل ذكرياته، ماتت امي وبيتنا وكل ذكرياته، وتموت امه بعد شله بحياته. يقول صحيت عالموت، صحت عالموت الخذاها، فدوى اخذ، فدوى اخذ روحي براها، ماتت امي، ماتت امي، ام دين يمني المحنة راحت وقلبي انجوى، أمي من تدعي لي كانت تنترس كل ضوى، سلامتك، وان شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم ويعودكم بالصحة والسلامة. اريد انوه شغله واحدة. انا اسف واعتذر والله. انت امك متوفيه؟ لا لا، بس مريضه. مريضه؟ شنو بيها؟ أنا ما أعرف أكمل. أي والله، تسلم. هاك. ما نروح فاصل ونرجع.